السلام عليكم ومرحبا بكم في لا فيديو الاخرى ديال لي سويت. نتفكروا البلان اللي درنا المتتاليه العدديه ولا سويت نوميريك، درنا المتتاليه الحسابيه سويت اريثميتيك، واليوم ان شاء الله غنديروا سويت جيومتريك. اشنا هي بعدا لا سويت جيومتريك؟ عندنا واحد في ان سويت نوميريك. في ان كتكون سويت جيومتريك si il existe un et un seul Q appartient à R, tel que quel que soit N appartient à I, Vn plus 1 égale à Q fois Vn. Où Q هي la raison de la suite Vn. نشوفوا واحد التمرين d'application. Quel que soit N appartient à N كبيرة، Vn égale à 3 في 2 أس N. خصنا نديمونطريو هنا بلي هاد في ان هي واحد سويت جيومتريك. كيفاش غادي نديمونطريوها؟ عندنا في ان بلس 1 ايكالا 3 في 2 أس ان زائد 1، دونك 3 ايكالا 2 في 2 أس ان، هاديك 2 هبطناها، دونك في ان بلس 1 égale à 2 fois Vn. Donc, Vn, suite géométrique, la raison ديالها هي 2. Le terme, d'abord نشوفوا le terme général d'une suite géométrique. عندنا Un واحد suite géométrique, la raison ديالها هي Q. Donc U1 égale à Q fois U0. U2 حتى هي Q fois U1 وغاديين حتى ال UN. هنا غادي نديرو واحد العملية ديال الضرب. هاديك U1 غتمشي مع اختها لي في الجهة الأخرى U1، U2 غتمشي مع U2، غادي يبقاو غاديين حتى ل UN موان 1، كاملين غادي يمشيو مع بعضياتهم. دونك UN كتساوي U0 في Q أس N، Q أس N، Q في Q في Q في Q N مرة. الثانية غادي نديرو نبداو من UP بلس 1، من واحد العدد مثلا من U4. U4 هي U3 زائد 1، مثلا U4 إيكالا Q فوا U3، غادي نمشيو بيها حتى ل UN، وغادي نديرو نفس العملية ديال الضرب. هذيك UP بلس 1 غادي تمشي مع UP بلس 1 وكاملين غادي يمشيو مع بعضياتهم حتى ل UN. غتبقى عندنا UN إيكالا UP فوا شحال Q N موان P. مثلا هذه اللي قلنا U3 و U4، UN إيكالا U3 في Q في N موان أس N موان 3. دونك هاد الخاصية اللي خصنا نشدوها هما 2، UN إيكالا U0 في Q أس N، و UN إيكالا UP في Q أس N موان P. هادي خصنا نبقاو عاقلين عليها. نديرو واحد التمرين ديال الابليكاسيون ابليكيو. عندنا حنا واحد سويت جيومتريك في ان، لا غيزون ديالها هي 5، و لو بروميير تيرم هو في 0 ايكالا 3. غادي نكالكوليو في ان اون فونكسيون ديال في 0. عندنا في ان ايكالا في 0 كيو أس ان، و في ان ايكالا 3 في 5 أس ان، تاش في 0 هي لو بروميير تيرم و لا غيزون هي 5. احنا دابا نشوفو لا سوم دي تيرم دون سويت جيومتريك بحال اللي درنا ديك المرة في سويت اريثميتيك.
عندنا واحد سويت جيومتريك في ان لا ريزون ديالها هي كيو اس ايكالا لا سوم ايكالا في 0 بلس في 1 جوسكا في ان. هذيك في 1 ايكالا في 0 فوا كيو حتى سي اون سويت جيومتريك. في 2 ايكالا في 0 كيو او كاري. غادي ندوزو واحد النقطة اللي هي بي في 0 ايكالا هذيك في بي ايكالا في 0 في كيو أس بي جوسكا في ان. دونك لا سوم ايكالا هنا كنشوفو باللي كاملين فيهم في 0. غادي نديرو في 0 كوم ان فاكتور. دونك اس ايكالا في 0 فوا واحد الأولى، الثانية فوا كيو، الثالثة كيو أو كاري. غدوز من كيو أس بي جوسكا كيو أس ان. حنا عندنا ا كاري موان بي كاري ايكالا ا موان بي في ا بلس بي. ا أس 3 موان بي أس 3 ايكالا ا موان بي. ا كاري كنرجعو بواحد، 3 ناقص واحد، وكنحطوها في الجهة الأخرى بي، وكنبقاو غاديين نقصو من ا ونزيدو في البي. ا كاري بلس ا بي بلس بي كاري. دونك ا ان ا أس ان موان بي أس ان ايكالا ا موان بي. ا أس ان موان زا اللي قلت لكم غدا كتهبط ا أس ان موان دو حتى ل ا أس زيرو. و بي غدا كتطلع من واحد، من بي أس زيرو بي أس واحد حتى ل بي أس ان موان زا. دونك واحد ناقص كيو أس ان هي اشنا هي واحد أس ان ناقص كيو أس ان. دونك واحد ناقص كيو أس ان إيكالا واحد ناقص كيو في واحد زائد كيو زائد كيو كاري حتى ل كيو ان موان زا. دونك هادي واحد زائد كيو كاري حتى ل كيو أس ان موان زا. إلا جينا نهبطو الأخرى لتحت غتعطينا إيكالا واحد ناقص كيو ان على واحد ناقص كيو. ندير واحد التمرين صغير باش نفهموها. عندنا واحد سويت جيومتريك لا ريزون ديالها هي جوج و في 0 ايكالا 5. حنا بغينا نكالكوليو واحد لا سوم من في 0 ل في 9. هذيك لا سوم في 0 حنا عندنا هي 5. دونك في 0 ايكالا 5 في 1 5 في جوج أس واحد زائد في جوج 5 في جوج أو كاري. الأولى في 0 5 في جوج أس 0 هي 5 في واحد حتى ل 5 في جوج أس 9 هي. إلا جينا نطبقو عليها هذيك اللي الفوق هي 5 واحد ناقص جوج أس 10 على واحد ناقص جوج واحد ناقص لا غيزون هي. إلا جينا نديرو واحد ناقص جوج هي موان زا. دونك ناقص 5 وهذيك الناقص ندخلوها لداخل. دونك 5 في جوج أس 10 ناقص واحد. حنا دابا غنديرو somme 3 termes consécutifs d'une suite géométrique UP-1 UP UP plus 1 واحد تابع الاخر مثلا جوج و3 و4. عندنا حنا UP ولات كتساوي Q في UP-1 هادي ولات معروفه. دونك UP-1 كتساوي UP على Q. UP-1 كتساوي UP على Q ضربناها في UP بلس 1 هي كتساوي Q فوا UP اش كتعطينا UP موان 1 في UP بلس 1. هذيك الكيو كتمشي مع الكيو الاخرى و UP كتولي او كاري. ندير واحد التمرين بسيط باش نفهموه. عندنا حنا واحد سويت جيومتريك في 0 ايكالا 7 و في جوج ايكالا 252. حنا لا بغينا نطبقوا عليها هذيك وبغينا نحسبوا في 1 في 0 متابعين في 0 في 1 في جوج. حنا لا غازون هنا ما عارفينهاش. في 1 او كاري
إيكالا في زيرو في في جوج اللي وضحنا دابا. دونك في ان أو كاري إيكالا 7 في 252. إلا جينا نقسمو ديك 252 نقادوها غتولي 7 في 7 في 36. 252 كتساوي 7 في 36، و 36 هي شحال؟ هي 6 أو كاري، هي 6 في 6. دونك 7 في 7 في 6 في 6، دونك 7 في 6 أو كاري. دونك في ان شحال كتساوي؟ 7 في 6. وكانت هذه هي الفيديو الاخرى ديال لي سويت. نتمنى تكون فاتتكم.